السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بالأحباب ديالي، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال، وكنتمنى هذا الصيف هذا تدوزوه كذلك في أحسن الأحوال، والله ينجح لكم وليداتكم والله يفرحكم بهم إن شاء الله يا ربي، ويكمل عليهم في هذه الامتحانات. كذلك نقول لي كيتزوجوا واللي عندهم المناسبات الله يفرحكم. وعلى ذكر المناسبات البنات، كاينين الناس اللي ما كيكونش في الجهد ديالهم انهم مثلا، حيت كاين اللي كيكري، كاين اللي مثلا كيبغي يدير المجوهرات، حتى هو كيبغي يزين راسو ويبغي يمشي للمناسبه وهو في حله زوينة وانيقه وكيبغي يدير المجوهرات ما كيلقاش لها الجهد. فانا اليوم جبت لكم تشكيله رائعة من هذه المجوهرات البنات، في المتناول والاثمنه جد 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 مناسبة. هاد المجوهرات البنات اللي كتشوفوا اليوم كاينين في واحد المحل في قصريه عزيزه، قصريه عزيزه اللي موجودة في درب سلطان. كاين عندهم مجوهرات غزالين البنات، وانا ما قدرتش من طبيعة الحال انني نصور لكم كلشي لان كاين الكثير والكثير، فما عليكم الا انكم الا بغيتو شي حاجة من طبيعة الحال تواصلوا مع هذا السيد هذا. غنخلي لكم الرقم ديالو والعنوان كذلك في هنايا في صندوق الوصف pardon، وكذلك في هنا في la vidéo. فكنقول لكم ما تمشيو فين، خليكم حتى لاخر la vidéo غتشوفوا حويجات غزالين البنات. وكي قلت لكم البنات راه عنده حتى غير هذا الشيء، لان ما يمكنليش انني نصور كل شيء. ما نطولش عليكم، غنقول لكم الى اللقاء فيديو قادم. خليكم حتى الاخر غتشوفوا حويجات زوينين البنات، تشكيله رائعة البنات. مع السلامة. ما تنسوش تعطيكم نجيه من اللايكات كالعادة، تبارطاجيو la vidéo الا كان ممكن مع الاحباب والاصدقاء. الى اللقاء.